بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. ما شاء الله. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ما شاء الله. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ما شاء الله. أحسنتم يا أستاذ، ما شاء الله. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. ما شاء الله. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله، ما شاء الله. ما شاء الله. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة
أخذتم منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله. والله يكتب ما يبيتون والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ما شاء الله. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ما شاء الله. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. ما شاء الله. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد
أشد تنكيلا. ما شاء الله. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. ما شاء الله. ما شاء الله. إن الله كان على كل شيء حسيبا. إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الله. ما شاء الله. أحسنت. ومن أصدق من الله حديثا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. تكبير. تكبير. ما شاء الله. جزاك الله. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. ما شاء الله ما شاء الله. بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان. ما شاء الله. زينتم ما شاء الله ما شاء الله. برزخ لا يبغيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.